لا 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 لا، ما هيك ابدا ابدا ابدا. اليوم الحلقة من وين؟ من عند خالتي ماتيلدا من بلبن. شوفوا لي هالاختراع من بلبن يلي مكسر الدنيا. بعتوا لكم مع صوص الشوكولاتة مع الحليب. بتجيب الشوكولاتة من بلبن وبتعملها بهالمنظر هاد يا يما. وكاسه ثانية من شهر ريجيم. يا عفو الله، غرقت تغريق. نرفع نسمي بسم الله. يا على قلبي يا هيك الخالات يا بلا. متخيلين اطيب كيك سويسري مع اطيب صوص شوكولا شو ممكن يعملوا؟ يا الله شقد هشه. هاي اخر لقمة، لقمة السعادة. لسه في عنا خالتي ماتيلدا الحجم الصغير، بتجي هيك بهالمنظر هذا. مفكرين خلصنا؟ منظره بيضحك السيد قشطه. شايفين بألذ سيد قشطه؟ بنمسكه هيك وبناكله من راسه. وليه على قامتي على هالسيد قشطه ما اطيبه. لقمة تانية. بلاش يطلعنا شغلات بدي عضه هلا من طيبة قلبه. نعم هالسيد قشطه طلع فيه pistachio وكيك. الله يرحمك يا سيد قشطه، ما ضل منه غير هاي. رسميا سيد قشطه وخالتي ماتيلدا صاروا بلبن. هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. كالعادة يا سادة الصلاة والحبيب تجلب السعادة.